اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام
يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام. اللهم ارزقني زيارة بيتك الحرام يا رب العالمين.